Yo، عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. معاكم كادوريم من المكسيك، وهذا هو النفق اللي يحرقوا منه البرازيل. هذاك البرازيل، الحجر هذاك تنجم تقص على فرنسا وغادي. والحمد لله ربي عندك ال lunette هذايا تعمل 500 مليون باش نجم نشوف فيها. المكسيك ظلام، ماك تعرف، حنش في رقبتي، normal نشري حنوشه. الشركة هذيا 500 مليون معاها مفتح 206 cc. الحمد لله والحمد لله، نحن ربي نعيشوا كيك في فرنسا و number 1. OK، bon، برشا عباد يسالوا فيا وين تعيش، وين ترقد، وين تمشي. انا نقول لكم عندي زوز مناقل، ما عنديش مشكله. فك 10 وال9:15 و9:45، زوز مناقل. عندي منقله تاع l'avenue نلبسها ساعات كي نجي ماشي بلاصه. لا bon، نحن les rappeurs كيكا، الحمد لله وصلت وحدي، مانيش نبيع في الكوكا ولا نغني، مغني. Bon، توا تعدى تمساح، ما نكذبش عليكم شريته. هاك تخبى غادي، تبدا عندك فلوس espèces sur place تشري اللي تحب عليه. كادوريم معاك يا كادوريم وخي، فاش قاعد تعمل؟ ايش تعمل؟ فاش قاعد تعمل؟ والله يسمع، باش كل واحد ياخذ حقه، وانا راني نسمعك وتعجبني على الاخر، ومشرفنا اللي عندنا rappeur لبرا. خويا تبارك الله عليك، بدن ومريقل، وزيد ترانا باش ما يسرقولكش المناقل. تبارك الله عليك، اخت تفتليك. اما شنو اللي تعمل فيه؟ شنو كل ما يجيبوك في بلاتو؟ هاو شركة ذهب، هاو خاتم ذهب، هاو حنشة وخيالي. شبيني بو العروس انا؟ شبيك؟ وشنو برشا عباد يحبوا يعرفوني وين نقعد. نقعد في البرازيل وساعات نمشي للمكسيك. حسستني كاري في الباساج وتاخذ دخان من برشلونة عادي معناها. وشنو هذيك لموا شهريكم الكل مع بعضكم، ما تاخذوش منقالة من مناقلي؟ معناها تصورني انا راس شهر واقف قدام البنك وناخذ فلوس امي وفلوس بابا ونمشي نشري بيلات المونجالة كادوريم ولا نمشي مريض بالاعصاب في بري يدي؟ شبيه؟ وعليش تجبد في الرابورات انت؟ وعليش تجبد في الرابورات؟ صحيح نسمعوك ويعطيك الصحة واخدم ونحبوا لك الخير. تو انت خير من كلاي وخير من رمستا وخير من بلتي وسنفارا وحمزاوي والرادي، وانت خير منهم؟ معناها ذوما هاك عباد ب 200 فرنك تعمل لك كليب ويتفرجوا فيه 20 مليون وناس تشيخ عليه. تي انا عندي ولد حومتي لبان عنده chaîne YouTube فيها 30,000، وانت تفلم علينا بالفلوس كذب، وال chaîne نتاعك فيها 12,000 ولا نسلموا عليهم بالبوس في تونس. عليه يزي ما كذب خويا، تجي تشوت علينا كل مرة وتبدا تشوت. يزي خويا، رانا خنقنا التوانسه، رانا نعمل كور هنا في الواد. يزي يزي خويا، برا اعمل بلاتو في البركة مرة جاية وسيبنا. برا عرس خويا، حط ساقيك في بانو ماء وشوية خل وسط روحك، ويزي من اللغة اللي تعمل فيها، ما عادش يخرج عليك الشيء هذا.